السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس برنامج مايكروسوفت اوفيس اكسل. نحن مع الدرس 12 ان شاء الله تعالى. قدامنا دابا كي كتشوفوا يعني تمرين مكتوب كيستيون 1 في التمرين غوبليغ لو طابلو نيتيليزون دي فورمول. بطبيعة الحال عندنا هنا ما يسمى بلوكو توتال، عندنا لا غوميز توتال نت TVA تي تي سي. هنا دي زيكيبمون بري اور تاكس كونتيتي. بطبيعة الحال بالنسبة لو توتال يعني الصوم مونطون. مثلا الموديم شريت جوج ديال لي موديم، كل واحد كيسوا 800 درهم مثلا. دونك في لو توتال غادي نديرو ايكال، كناخد لو بري اور تاكس ملتيبلي بار لا كونتيتي اونطري، و كنغوكوبيي كنكليكي وكندير ان دوبل كليك ولا كليك غليسي، كنغوكوبي باش نحصل على لو توتال ولا لو توتال ديال لي زوطخ ايكيبمون. بالنسبه لا غوميز هو التخفيض. لا غوميز يعني كتمشي عند شي حد كتشري كتوصل ان مونطون تينقص لك علاش؟ باش يشجعك باش ترجع عنده مره اخرى. دونك لا غوميز عندنا هنايا هو 5%. كنديرو ايكال، كنشدو لو توتال فوا 5% entrée. وكان recopie la formule vers le bas. فوالا. بالنسبه للتوتال نت يعني شحال خلصت افيكتيفمون، يعني تنشدو لو توتال تنقصو منه الرميز اونطري، داكشي اللي خلصنا. بالنسبه لا تيفيا عندنا 20%، هي اللي عندنا هنايا في لا تيفيا في الكوميرس. وكنديرو ايكال، كنشدو لو توتال نت فوا 20% اونطري، وكيعطيني توتال ديال لا تيفيا. بالنسبه للتوتال ديال تي تي سي كنديرو ايكال، كنشدو لو توتال نت بلس المونطون ديال لا تيفيا اونطري، كيعطيني توتال تي تي سي. كنديرو دوبل كليك باش يعطيني لي زوطخ فورمول. باقي لنا لتحت هنايا ما يسمى توتال، باش نحسبو توتال مويان ماكسيموم مينيموم. هنايا بالنسبه نحسبو بالنسبه لي كولون كاملهم ولا بالنسبه للكولون ديال تي تي سي اللي بغينا. الا بغينا نحسبو بالنسبه يعني لي كولون كاملهم غادي نكليكيو هنايا في لا كولون ولا في لا سيلول بي 14، وغادي نحسبو في التوتال يعني لا صوم. كنموديفي لا سيليكسيون ديالي اونطري، كنكليكي كنغوكوبي فيغ لا دغوات. ميم شوز بالنسبه للمويان غنمشي نختار مويان، موديفي لا سيليكسيون اونطري، نكليكي ونغوكوبي لا فورمول فيغ لا دغوات. بالنسبه للماكسيموم غنكليكي وغندير ماكس fonction max, modifier la sélection, entrée, recopier la formule vers la droite. بالنسبة للمينيموم غنعاود نختار ندير مين، modifier la sélection مرة أخرى entrée, on recopie la formule vers la droite, même chose. ندير la sélection بطبيعة الحال و نسونطري l'ensemble des notes في الميليو، وغادي نزيد واحد دو ديسيمال دو شيفر après لا فيرغول. هنا كملت لي كالكول. غنمشيو لا كيستيون سويفونت. قال لي افيشي لا بلاج بي 5 اش 7 و فورما ميليي افيك دو ديسيمال. لا بلاج بي 5 اش 7 ها بي 5 تال اش 7 ها اش 17 ماشي 7، يعني تال هنا قال لي افيشي او فورما ميليي افيك دو ديسيمال. فورما ميليي سيباراتور دو ميليي افيك دو ديسيمال، يعني ممكن ها عندي لي ديسيمال كتار ممكن نقصهم نخلي غير جوج. دونك من هنا كنأجوتي ديسيمال، من هنا كندير فورما ميليي. نغوتيغ لي ديسيمال دي سيوز لا بلاج بي 5 او 17. من بي 5 ل او 17 قال لي حيدوهم، دونك غادي نعاود نسيليكسيوني وغنغوتيغ لي ديسيمال. فوالا. Choisir la police ariale de taille 12 pour toute la feuille de calcul. غنسيليكسيوني la feuille de calcul كلها باش نسيليكسيوني لونسومبل. كنكليكي في لو كوا هنا في الزاويه وكنختار لي شحال بغيت. دونك كنختار مثلا بغيت 14، بغيت مثلا في لا كولور باغ اكزومبل شوف نيمبورط كي كولور لي ممكن توالمني باغ اكزومبل
هنا ممكن نختار هاد لا كولور باغ اكزومبل، ولا نختار غير لا كولور نوار كي كاينه. لا بوليس غنختار البوليس اللي بغيت، كاليبري ولا دونك سا ديبون. كاين بزاف ديال لي زيكريتور، كنختارو مثلا ديال كندا باغ اكزومبل. afficher la cellule A1 en police times numéro taille 15 couleur bleue. A1 هي هادي، نديرو اون غرا، نديرو تايمز نيوغومون. دونك الا بغيت تايمز نيوغومون كندير تي اي ام وتطلع تندير اونطري وتفاليدا. لا طاي مثلا ندير 18 باغ اكزومبل. فوالا. لا كولور مثلا نختار قالك بغا بلو، دونك نختار ليه بلو. Afficher les cellules de la colonne A et les lignes 3 et 4 en gras. La colonne A, la ligne 3 et 4. يعني كنسيليكسيوني la colonne A، كنبرق على كونترول باش تشد لي لا بروميير سيليكسيون، كنسيليكسيوني la ligne 3 et 4، كندير l'ensemble en gras. Centrer A1 sur les limites du tableau. A1 كنسيليكسيونيوها بهذا الشكل، كنسونطريوها على les limites du tableau، c'est-à-dire بلا fonction fusionnée et centré. Doubler la hauteur de la ligne 1، غنزيد في la hauteur جوج مرات. Centrer verticalement la cellule A1، كنمشيو نكليكيو هنايا باش تسونطرا verticalement. Retirer le quadrillage par défaut، هاد الخطوط الوهمية كنحيدهم. كنمشيو لافيشاج، افيشي ماسكي، كنحيد كادغياج، كتبان لي باج بيضاء. Encadré par un contour double et un trait vertical simple les cellules de la ligne 3 et 4. La ligne 3 et 4, il y a contour double, trait vertical simple, غنكليكي غنمشيو l'autre bordure. Contour double, donc غنختار contour double, trait vertical simple, donc غنختار un trait vertical simple, voilà, هاد الشكل. Et puis ok. Il y a répéter le même encadrement sur les cellules de la plage A5 HD7. Donc on sélectionne, on a le même encadrement, c'est-à-dire on a l'autre bordure, on a contour et puis on a la ligne du vertical, puis ok. Afficher un trait sur la ligne 13, on sélectionne la ligne 13, on affiche une ligne تحته. دونك غنختارو par exemple bordure inférieure. هكذا غنكون كملت يعني التمرين ديال اليوم. تسناوني في الدرس اللاحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.